السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد. اليوم راح نحكي عن قصة God of War بطريقة مختلفة، يعني مش راح نركز بس على المعارك الحماسية او لحظات الاكشن اللي بتعرفوها عن كريتوس. اليوم راح نحكي عن شيء اعمق، وهو رحلة كريتوس الانسان، مش كريتوس ملك الحرب. ملاحظة، تم استبدال كلمة اله في كلمة ملك، لانه الاله الاوحد ربنا عز وجل. الكل بيعرف انه من بداية تعرفنا على سلسلة كريتوس ونشأة حياته كان ملك قاسي ومجنون بالقوة، ولكن في God of War 2018 شفنا شخصية مختلفة تماما وتغيرت بشكل جذري. وفي هاي الرحلة كريتوس ما كان مجرد محارب ولا حتى ملك الحرب المدمر، هو كان بيبحث عن شيء أكثر، وهي الإنسانية. كيف تحول من ملك الحرب بدون قلب لأب محب بيسعى إنه يتعلم ويحافظ على حياة ابنه أتريوس. القصص القديمة كانت دائما تروي لنا عن قوة الملوك وعن أبطال الأوديسا وعن كائنات أسطورية، ولكن هل القوة هي اللي بتعكس جوهر الملوك؟ وهل ممكن إنها تكون عبء على اللي بيحملوها؟ اليوم راح نغوص في الأعماق ونفهم أكثر. قبل ما نبدأ لا تنسوا الاشتراك في القناة وفعلوا زر التنبيهات، وطبعا لا تنسوا اللايك، ويلا نبدأ. في الأساطير اليونانية كان كريتوس من الشخصيات الأسطورية المعروفة بقوتها الفائقة. هو ابن زيوس الملقب بملك السماء، وواحد من الملوك اللي تميزوا بجسارتهم وجرائتهم، وكان يعتبر رمز للجبروت. في البداية كريتوس ما كان عنده أي شعور بالإنسانية، كان بس مجرد قوة ونازل طحن في الأخضر واليابس. في الأساطير اليونانية الملوك ما كانت بحاجة لأسئلة أو حوار، كانوا عظماء وما كان هناك مكان لأي نوع من الشكوك بخصوص قوتهم. ولكن السؤال المهم، هل قوة كريتوس كانت تعكس عظمته ولا هي مجرد قناع بيخفي خلفه هشاشة روحه؟ كريتوس في البداية كان محارب شرس، عبارة عن جندي قاتل ما بيعرف الرحمة نهائيا. كان هدفه الوحيد هو الانتقام، سواء من ملوك أولمبس أو من أي شخص بوقف في طريقه، لغاية ما وصل للحظة التحول. بعد ما خسر كريتوس كل شيء بدأ يراجع قراراته، وبلش يحاسب نفسه بأنه كيف دمر كل شيء حوله عشان القوة، وكان كل شيء من حوله ينهار بشكل تام. كان الشعور في قلبه مليان بالألم والفراغ، لكنه اختار الهروب من دائرة العنف وقرر أنه ينتقل لعالم جديد. ولكن هروبه من ماضيه ما كان كافي، لأنه هذا المكان اللي بلش فيه الصراع الداخلي لكريتوس، وصار يسأل نفسه، هل أنا بحاجة للانتقام ولا خلاص لازم أبحث عن حياة ثانية وأعيش في سلام؟ بعد كل هاي الرحلة من الانتقام والدمار، كريتوس بشوف نفسه في عالم جديد داخل الأساطير الإسكندنافية. دخول كريتوس لهذا العالم ما كان مجرد تغيير في المكان أو الزمان، على العكس تماما، كان بداية لعلاقة جديدة مع الملوك. وهاي المرة العلاقة كانت مع الملوك اللي ما بيعرفهم كريتوس من قبل. الملوك الإسكندنافية بيختلف عن الملوك اليونانية، وكانوا عبارة عن ملوك مليانين بالصراعات الداخلية والتحديات. مثلا أودن الملك الأب ما كان مجرد ملك عظيم قاعد في قصره، على العكس تماما، كان يعيش في حالة من القلق بخصوص المستقبل، خصوصا بعد ما كان عنده نبوءات بتحكي انه نهاية العالم قادمة، واللي هي معركة راغناروك. اما ثور ملك الرعد واللي هو ابن اودين كان عنده شخصية قوية، لكن مشكلته كانت بعدم سيطرته على مشاعره، لانه كان يمر بفترات، مرة يكون عاطفي وفترات متسرع وفترات يواجه الشكوك. هذا العالم والتغيير كان مفاجئ لكريتوس، لانه في بداية الامر كان يشوف الملوك في العالم الاسكندنافي بيشبه الملوك في اولمبس، قويين وغير قابلين للمساس. ولكن مع مرور الوقت بدأ يكتشف انهم مش معصومين من الاخطاء او المآسي الشخصية. مثلا تير ملك الحرب الاسكندنافي، تير كان شخصية مؤلمة في هذا العالم، رغم انه كان بيمثل الشجاعة والقوة، الا انه ضحى في ذراعه في مواجهة فينير الذئب العملاق. هاي التضحية ما كانت لمجرد الانتصار في معركة، بقدر ما كانت عشان مستقبل افضل. تير كان عنده علم تام انه في سبيل السلام لازم يتحمل الألم، وانه القوة مش لازم تكون بس عشان السيطرة، وكان دائما يوضح انها لازم تستخدم في التضحية. وخلال هاي الرحلة الجديدة كريتوس بدأ يفهم المعنى الحقيقي للقوة، وعرف انها مش بس للقتل او السيطرة، بالإضافة انه فهم كيف يستخدمها في التضحية والقدرة على التحمل. بالنسبة للجانب الأهم في رحلة كريتوس فهو رحلة التحول الداخلي. في البداية كان كريتوس يشعر أن القوة هي كل شيء، كان يعتقد أنه لو امتلك القوة المطلقة يمكن أنه يعيد كل شيء، ويمكن أنه يعيد نفسه للحياة اللي فقدها ودمر فيها كل شيء. لكنه مع مرور الوقت اكتشف أن القوة الحقيقية مش في قتل الملوك ولا في السيطرة على المخلوقات، وأنه لازم يكون عندك القدرة على مواجهة الذات ومواجهة الألم الداخلي. التحول الكبير اللي صار في شخصية كريتوس مع ولادة ابنه أتريوس. في بداية الأمر كريتوس ما كان قادر انه يستوعب الموضوع ويفتح قلبه لابنه، وكان يحاول انه يربيه بالطريقة القاسية اللي تعلمها هو. ولكن مع مرور الوقت بدأ يحس انه هاي المسؤولية اجته عشان يكفر عن ذنوبه بتعليم ابنه كيف يكون افضل منه ومن الماضي اللي عاشه، وكيف يعيش بدون الانتقام وبدون تدمير نفسه بالكره.
الماضي ما بيقدر يكون جزء من المستقبل إلا إذا قررنا نعيش معاه بحكمة. هاي الجملة بتمثل لب التحول النفسي لكريتوس. هو بدأ يشعر انه لازم يتخلص من عبء الماضي عشان يبني مستقبل افضل لابنه. كريتوس كان يحاول يربي ابنه اتريوس ليكون مختلف عنه تماما ويكون انسان افضل بعيد عن الطيش والغضب. شخصية تير كانت مهمة جدا في سياق الرحلة، لأنه تير زي ما حكيت قبل هيك مش مجرد ملك الحرب قدر ما كان رمز للتضحية. لما كريتوس قتل الملوك اليونانية كان يبحث عن الانتقام، أما في عالم الأساطير الإسكندنافية بدأ يتعلم أنه التضحية مش ضعف وأنها هي جوهر القوة. تير ضحى بذراعه في معركة مع الذئب العملاق في النير، وما كان هدفه الانتصار الشخصي نهائيا لأنه كان يدور على حماية العالم. كريتوس كان ينظر لتير ويشعر بالاحترام، وبدأ يفهم أنه المعركة الحقيقية هي مواجهة المصير بحكمة والقدرة على تحمل الألم عشان أشياء أكبر من النفس. في لعبة جاد اوف وار العالم الاسكندنافي مش بس مجرد مسرح للقصة والمعارك، كل زاوية في هذا العالم عندها معنى أكبر من المظهر. قصص الأساطير الاسكندنافية مش بس عن الملوك ولكن عن التطور النفسي والروحي لكريتوس. وخلينا لا ننسى العوالم اللي بالأساطير الاسكندنافية وكيف أثرت على رحلة كريتوس بشكل مختصر وعميق. أسغارد مجد القوة والصراع الداخلي. أسغارد عالم القوة واللي كان معكوس بشكل متناقض. رغم القوة الظاهرة إلا أنه الملوك كانوا غرقانين بداخله في الصراعات الداخلية العميقة، بالإضافة بأنه أسغارد بتواجه الصراع بين مفاهيم القوة والحكمة، وهذا الشيء بيعكس تحديات كريتوس أنه يفهم كيف يوازن بين القوة والتضحية. يوتنهايم الفوضى الخلاقة. طبعا يوتنهايم أرض العمالقة، وكانت هي المرآة للفوضى اللي بتصنع القوة من قلب اللاشيء، ومن خلال هاي الفوضى قدر كريتوس يفهم إنه القوة المفرطة بدون هدف راح تصير دمار. ومن هون برضو قدر كريتوس إنه يوازن بين الفوضى والنظام. لما نتأمل في شخصية كريتوس الجديدة بنكتشف انه بطل هدفه الوحيد يكون ملك الحرب، وصار يتعامل كأب وينصح ابنه ويوعيه كيف يكون إنسان. ومن خلال هالرحلة فهم انه القوة الحقيقية مش بس في القدرة على القتال بقدر ما هي في التضحية والتفهم. في النهاية أتمنى أن المقطع يكون نال إعجابكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. نلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.